الله أكبر. 14/2/2013 قصف الدبابات على حيبة بالنصر. لا لا هذاك هذاك كل دايما تضرب جاوا يا شباب تيسير. تضرب كمان. طبعا ما ضربت ايه؟ حدا صابه شيء من هنيك؟ لا لا لا.